السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث الثقة، كما عودناكم دائما بجديد. اليوم جبنا لكم فيستينا 2 اللي خرجت قوة الله يبارك، toujours مخدومة بال bois hêtre. خوتنا واش نقول لكم، دوك تضربوا عليها لمحه وعطونا رايكم. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها لمحه، دوك انا نشرحها لكم ان شاء الله. وان شاء الله هذه فيستينا 2 ان شاء الله تكون تنال الاعجاب كما عودناكم دائما بجديد و la finition في محل اثاث ثقة، هذه حاجة معروفين بها. بسم الله نبداكم ب la garde-robe. La garde-robe تاعها اللي خدمناها فيها 270، فيها 4 بيبان منزلقه، زوج à panneaux وزوج زجاج. La finition في محل اثاث ثقة هذه هي خاوتنا. حنا لما كاينش la finition ما درنا والو خاوتنا، كيما كنتو تشوفوا فيها هكذا على المباشر. ان شاء الله تجونا للمحل وزيدوا تشوفوها بعين الاعتبار وطونا عليكم. دوك نبدا لكم بالباب الاولى. بسم الله. الباب الاولى اللي درناها à panneaux، درنا فيها 4 les étagères. هذه في محل اثاث ثقة، هذه الحاجة معروفين بها. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. ترفد خيرك يلا خاوتنا. بعد ما شفتوا الباب الاولى نروحوا لل milieu تاعها. ال milieu تاعها هاوليكم خاوتنا فيه 3 séparations plus deux côtés 5 الله يبارك. La garde-robe تاعها درنا وحده pour homme وحده pour femme. هنا تجي tringle ديالك، هنا تجي طاجيره، هنا كذا ومثليه. و toujours حنا نديرو côté في 60 على جال les costumes les tailleurs كيما تحطو كيما يبقى باش ما يتكرفش. بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها نروحوا للباب الرابعة. نروحوا للباب الرابعة. الباب الرابعة كذا ومثليه فيها 4 les étagères. toujours كي نقولوا 4 les étagères دائما نقولوا فيها 5 طبقات، 1 2 3 4 5. ترفد خيرك يلا. Les manteaux تاعها مخدومين كاع bois hêtre، finition كاملة مكموله كيما كتشوفوا هكذا على المباشر. اللي خرجت قوة الله يبارك. خاوتنا بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها روحوا les lits تاعها. Les lits تاعها اللي خرج بزاف شباب خاوتنا بال bombé، toujours anti-tache تاعو premier choix، حاجة من نوع الرفيع، خدمة متقونه الله يبارك. Toujours le lit تاعها تجي فيه 1 mètre 60 على 1 mètre 90. Petit dossier تاعها ثاني كي تجي le cadrement تاعو مخدوم كاع bois hêtre anti-tache، يخرجوا تابع مع ال grand dossier كيما كنتو تشوفوا هكذا على المباشر، finition وحده. بعد ما شفتو les lits تاعها روحوا les tables de nuit تاعها. Les tables de nuit تاعها اللي خرجوا تحفة الله يبارك. Le cadrement تاعو كاع bois hêtre. هنا ال tiroir bien fini، finition كيما تشوف من برا تشوف من الداخل، toujours بالرايه تركيه. هذا ال motif اللي كنتو تشوفوا فيه هنا في les tables de nuit يخرج متابع مع la garde-robe ولا coiffeuse، خدمة واحدة. خاوتنا بعد ما شرحت لكم les lits تاعها، les lits تاعها اللي قلت لكم فيه 1 mètre 60 على 1 mètre 90، كي نديرو من table de nuit ل table de nuit يخرج لك ب 2 mètres 70، حاجة من نوع الرفيع. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها اللي خرجت بزاف شابه خاوتنا كيما كتشوفوا فيها هكذايا، فيها six tiroirs. هنايا le motif هذايا يخرج متابع كيما قلت لكم مع les tables de nuit ولا مع la garde-robe، خدمة واحدة. La coiffeuse تاعها style bureau. هنا le cadrement تاعها مخدوم كاع bois hêtre، finition. هذه حاجة معروفين بها على كل حال. كيما تشوف la garde-robe ولا تشوف les lits table de nuit ولا la coiffeuse، خدمة واحدة. La coiffeuse تاعها بسم الله فيها 1 2 3 4 5 6. ترفد خيرك يلا. La finition كيما قلت لكم من برا ولا من الداخل خدمة واحدة خاوتنا. شوفوا الله يبارك. خوتي خواتاتي بعد ما شرحت لكم هذه la chambre اللي في محل اثاث ثقة، اي حاجة تعجبكم في محل اثاث ثقة انتم اتصلوا بنا على الارقام وحنا ان شاء الله دائما نكونوا في خدمتكم. خوتي خواتاتي هذه السعر تاعها لنا دايرينو 22 800 بالنقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا، واي ولاية بعيدة وما نجمش يلحق لينا حنايا اتصل بنا على الارقام وحنا نجيبوها لك لدارك وخلص في دارك. خوتي خواتاتي نزيد نشرح لكم toujours le parc. Le parc مازال في محل اثاث ثقة، مازال promotion، toujours يبقى 3 مليون 500. فيه matelas D 30 sommier coffré porte-manteau زوج مخايد مسند. وبوف تاع الريش تديه كامل مكمول 3 مليون 500 برك. خاوتنا واش نقول لكم، كيما عودتكم ان شاء الله دائما نقول خفيف عليكم كيما عودتكم. اخر كلام، سلام.